وبوراس واش عاوتاني طالع نازل في هذيك التفاهه؟ بغيت غير نعرف اشنو غادي تستافد من واحد كيوريك مرته ولا ولادو ولا حتى طاسيلته. اجي تعلم لك شي حاجة جديدة وخذ لك شواهد اللي فابور تعمر بهم هذاك ال CV ديالك، في بلاصة ما تبقى تدفع ال CV ديالك خاوي وتخرج حال فمك بحال المسوه ما قبلونيش. اجي تستافد، اجي كتجي لهذا الموقع ومن بعد كتجي تقلب على ال course اللي باغي. مثلا عندك ال cyber security ولا ال programming، علم النفس ولا الحقوق، وكاين حتى اللغات. يعني اي course كتقلب عليه غادي تلقاه هنايا. وهاد الكورسات كيعطيهم لك جامعات عالمية بحال الجامعة ديال هارفارد ولا ديال كولومبيا، وكاينين حتى ال platforms بحال كورسيرا، جوجل، امازون، مايكروسوفت وبزاف. وفيه الالاف ديال الشواهد اللي تقدر تاخذ فابور ملي كتسالي الكورسز ديالك وتدوز الامتحان ديالك. يا بحال هذا مثلا عطاو ليا فاش كنت في ال college. وبصراحة هاد ال site عامر بزاف وجميل، والا بغيتي ال link مكتوب غادي تلقاوه في شي commentaire لتحت او commenter جميل وغنجاوبك بال link ديالو. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.